بسم الله، صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. مرحبا بكم كامل خوتي وخواتاتي معايا في هذه la vidéo، ان شاء الله تنال اعجابكم بالطبع. شريت اليوم، جبت لكم بسبوسه، تقولي ماشي بسبوسه تقولي قلب اللوز، يعني روعه روعه في المذاق، تحتاجيها ان شاء الله لنجاحات اولادكم باذن الله، ربي ينجحهم كامل. الاولى نوجدو هنايا sirop اللي نشربوا به البسبوسه تاعنا، وغير بزوج حبات بيض. شريت قلت لكم تجي بزاف شابه. ما تنساوش ديروا لنا j'aime la vidéo واشتركوا اذا كنتي ما كيش مشتركة، وفعلي زر الجرس باش يلحقك كامل جديد، وتعليق محفز باذن الله تعالى الا بغيتو. هنا كاس ونص تاع السكر، 3 كيسان تاع الماء، شريحة ليمون، فوق النار يطيب 10 دقائق ونطفي. donc نكملوا الخطوة تاع الشربات. مازالت هنا عندي مبشور تاع الليمون، زوج حبات تاع البيض. اذا كثري يعني المبشور تاع الليمون باش تجيك بنينه. عندي كاس الا ربع تاع السكر، يعني اعطي لكم المقادير راهي مضبوطة. كاس الا ربع تاع السكر، القرصه تاع الملح، والملعقه صغيرة تاع la vanille. البيض الشيرات يكون بحرارة المطبخ دائما بتنجح معك الوصفة لكي كل شيء، بسبوسه اي حاجه، وتوجد بالخف وتكون تحتاجوها ان شاء الله باذن الله. يعني يجوك ضياف هكا ولا توجديها، يلا تتقدم مع اتايت. نشكركم شيرات كامل وحده بوحده، ونحييكم كامل خياتي، واللي دخلوا معنا جديد نقول لهم مرحبا والف الف مرحبا. bon نكملوا الوصفه. هنا عندنا كاس الا ربع تاع الزيت، يعني نديروه غير بالعقل الشيرات، وحده وحده، باش هذاك الزيت يدخل في البيض والسكر وما يخرجش même في الطياب. voilà، و كيما راكم تشوفوا هاد البسبوسه، اش بغيت نقول لكم، بذوق زعما الليمون يعني نمد لها واحد الذوق روعة، صدقوني شيرات وتجربوها علامة. هنا عند أنا غير بالكاس تاعي، ما بغيتش نكثر على روحي المواعين. كاس تاع حليب ما يكونش بارد الشيرات، الا كان بارد دفوه شوية، ما ديروش بارد. كاس معمر تاع حليب، الا ما عندكش ديري زوج علب تاع ياغورت، اي ياغورت عند معطر ولا طبيعي. شوفوا هنا، شوفوا السميد يكون متوسط ورايح للرقيق. كاس ونص سميد ونص كاس كملته بالفرينة، فهمتوني؟ كاس ونص ونص كاس تاع فرينة، زوج باكيات تاع الخميرة تاع الكاطو. نصيرهم، شوفوا الحبيبات نصيروهم باش ما يهبطولناش الحبيبات هذوك اللي يكونوا في الماكلة يجوا قاصحين. كاس معمر تاع كاوكاو محمص، كلش هاني محمصاته وريحيته مشي رقيق باش نستبنوا الكاوكاو كي ناكلوه. نخلط مليح. وشوفوا دائما باه تقولي البسبوسه تجيك طرية، راني درتها معاكم بعده طرق، يعني ديروا لمسه ام ياسين، بسبوسه تخرج لك شحال من بسبوسه. خلوها هنايا تريح، ما تقلقيش عليها، خليها تشرب. هنا رحت انايا شعلت الفرن وجبت انايا هنايا السنيد دهنته بالزيت. شوف، شفتوا كي شربت باه تجيكم طرية. قلت لكم السنيد اللي تسقسيني 30 على تقريبا 29. ندير البسبوسه وما نديرهاش النار تكون الفرن يكون بارد، لازم تحميه على 180 درجه. انا ما بلا حمالي وجبت الاخر كانت déjà شربت تقريبا 5 دقائق. قلت لكم تشرب تجي علامة زعما في الطريه. دائما نديرها معكم، اللي راهم متبعيني يعرفوا الطريقة تاعي كيفاش نخدم البسبوسه. والبسبوسه ما كاش اللي ما يبغيهاش، surtout البزوز يموتوا عليها. قلت لكم هذه الذوق تاعها تقولوا قلب اللوز ماشي بسبوسه. نديرها طيب وطفيت على الشربات تاعي. هنا بعد طفيت ندير تقريبا من 4 حتى 5 ملاعق تاع ماء الزهر. شفتوا قلت لكم تجي بنينه بنينه ما شاء الله. درت 4 مغارف حتى 5 روحي normal تاع ماء الزهر، وخلوه يبرد، تبرد تماما. شوفوا انا كي نطيبها حمراء، نبغيها حمراء كيما هكا. bon راهي حامية الشربات، راهي باردة، ونبدا هذيك الكمية كامل سقيها على هذه البسبوسه تاعك. شوف انا نبغيها حمراء تاع بصح، ماشي كيما الحواف. شوفوا حتى قريب ينحرقوا، شعلت لها من الفوق ودات هذيك التحميره. الله الله. هنا التزيين يبقى اختياري الشيرات. كيما تبغي ديري كاوكاو. انا درت غير شوية noix de coco، قطعتها درت noix de coco وخلاص. كاين تقول لك في البسبوسه، شوفوا هي بسبوسه انواع، كاين اللي تجي فيها noix de coco، كاين اللي ما تجيش صراحة، يعني كل علاه تختلف الاذواق. راني دايرة معاكم قلت لكم ديروا لمسه ام ياسين بسبوسه تخرج لكم، راني في اكثر من 600 فيديو، يعني غير شوفوا القناة صغيرة ما فيهاش مشاهده يحقروها، هذه حاجة باينة. دائما الحاجة كي تكون تلونسا يا لو كان حاجة تافهة حاطينها يشوفوا، بصح كي تكون مانيش عارف. هذه انا والله العظيم ماني كيما هكا، اي وصفه تعجبني ندخل نشوف ونجامي وكاع، علاه نشجع فيها، راهي تتعب مونتاج تحضير، دي تعب كبير، غير ما كما يقول الواحد ما والف وخلاص. هذا ما كان، وراه اكتسب اصدقاء، يعني راكم خياتي عند ربي ماشي صديقه، والله خياتي وحباباتي. اي كلمة تقولوها لي لكم بالمثل، والله العظيم من قلبي راني نهضر. تسمى نتوما غير بال j'aime برك للفيديو، هذا ما كان. ربي يحفظكم الشيرات، والله العظيم ربي يحفظكم، وكما يقول لكم حبه من عند ربي، واللي راه في القلب هداري به غير ربي سبحانه وتعالى. ربي يفرحكم كامل بوليداتكم ان شاء الله، نتمناو لهم التوفيق اللي مقبلين شهادة البكالوريا وشهادة التعليم المتوسط، ربي يفرحنا بهم ان شاء الله يا رب العالمين ويوفقهم برك. في الاخير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم، سلام خيتي، سلام.